يو السلام عليكم خوتي، رجعنا لكم ب un nouvel vidéo. Bon خوتي، الفيديو تاع اليوم راح نكمل الجزء الثاني تاع l'histoire تاعي مع المقبرة اليهودية. OK، وما تنساوش تروحوا تفرجوا الحلقة الاولى باش تفهموا كلش. قبل ما نبدا خوتي، راح نديرو التحدي. خوتي، اذا وصلنا 100 abonnés راح نرجع لمغارة السفاح اللي كاينة في قمة الجبل في الليل، يعني راح تخلط. L'essentiel نبداو. OK، قررت اني نرجع ونرد الجمجمة، وهذا المرة رجعت انا وكيدير، والصدمة يا خوتي ملي رجعنا ما لقيناش. او كيفاش هذه ما لقيتهاش؟ ايه يا خوتي، ما لقيناهاش، قلبنا جميع البلايص لكن ما لقيناهاش. دركا يا خوتي بدات تقساح، فهمت انا جمجمة وين راحت؟ قعدنا في صدمة، وين تكون راحت؟ زعما ما يكونش لي في بالكم وفي بالي. L'essentiel رجعنا رقدت انا الحمد لله، لكن يا خوتي حلمت بواحد الحلم غريب بزاف، حلمت بالمقبرة والجمجمة، يعني ما تفهم والو من الحلم. بعدها بنهار يا خوتي رجعت نشوف هاد الحوايج بزاف. الحلم يا خوتي قعدت غير يتكرر، نحس بلي حاجة تتبع فيا. وجا وقته وراح وقت حتى حلمت بواحد العجوز. جات عندي وقالت لي لازمك ترجع هذيك الأمانة بلاصتها، وآخر فرصة عندك هي ليلة 27، إلا راح نحطم لك حياتك. L'essentiel نضت مخلوع مع اذان الفجر. L'essentiel بقيت نتساءل ايش هذا، ايش هذا الامانة اللي لازم عليا نرجعها بلاصتها؟ زعما ما تكونش هذيك الجمجمة؟ ايه يا خالتي، ما تكون غير هي. L'essentiel ليلة 27، ايا قلت لك يدير لازم نرجعو نردو الأمانة في بلاصتها. ليش راك تخلط في الزر؟ ايش من امانة؟ ومازالك تفكر جمجمة هذيك؟ ايش بيها؟ راهي جات عندي واحد العجوز في الحلم وقالت لي لازم عليا نرجعها في بلاصتها، وآخر فرصة هي ليلة 27. ايه، وراهم قالوا اللجنة باللي الليلة ليلة 27. ما تمسخرش. L'essentiel حكمنا الطريق، وانا الطريق كامل ندعي فيه ربي انني نلقاها. وصلنا طلعنا من فوق السور، قلبنا قلبنا والحمد لله يا خوتي لقيناها في الزاوية تاع المقبرة. تعوذت من ابليس، رجعتها لبلاصتها وخرجنا. L'essentiel من هذاك النهار درت حاجة في راسي انني ما عادش نخرف في حوايج في الزر، وراح كل شيء، الاحلام هذوك اللي كنت نحلم بهم والحوايج اللي كنت نشوفهم، الحمد لله. وصلنا la fin تاع la vidéo، ما تنساوش ديروا j'aime الفيديو، abonner la chaîne باه نوصلوا 100 abonnés ونديروا التحدي.